حلت ليلة الحزن والألم، حلت ليلة الفراق والرحيل، ليلة يتجدد فيها للأيتام العزاء بفقد أبيهم، ليلة موحشة كوحشة القبر، يشج فيها رأس القرآن ويفجع فيها الإسلام، ليلة ملأت أركانها الآه، تذكر بليلة فقد رسول الله صلى الله عليه وآله. ليلة يتجرأ فيها الشر على الخير، أولها صوائح وآخرها نوائح، تهتز فيها السماء ويرتفع من سكانها النداء، تهدمت والله أركان الهدى، وانفصمت والله العروة الوثقى.